انا بعدا قهروني، انا بعدا عييت. عطيوني اتساع وعطيوني اتساع. واش اخوتي؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. نهار جديد. لان اليوم جاية نتشكى خوت، انا تقهرت، قهروني ولادي، قهروني. عرفت شنو قهروني؟ قهروني. واش كلشي بحالي ولا غير انا؟ فين ما نطيب العشاء خصني نطيب جوج عشاوات، كل واحد اش باغي ياكل. انا بغيت الشعرية بالحليب. شي باغي الشعرية بالحليب، شي باغي سباغيتي بالكفته، ما عرفتش شحال. فين ما نطيب كنطيب جوج عشاوات. عشاء هادي بعدا ما تتاكلش ليا شي حاجة بمطيشه. زكريا الله يرضي عليك ياكل كلشي، هادي كتقول لك لا ما ناكلش حتى حاجة بمطيشه. وانا صافي، شوفوا غنتبرا فيكم قدام الكاميرا، شهدوا عليهم. هادي. ها العار، عطيوني اتساع، بعدوا مني، عطيوني الثقة، ورا قهرتوني، ورا بزاف. هذا الله، هذا الله مع هادو، هذا الله معاهم. عييت، باهم مهني منهم. يقول لك هاكي سيري من كليهم، وهادو يقول لك طيبي لينا جوج عشاوات، اللي طيبي ليه هادي ياكلها واللي هادي طيبيها ما ياكلوهاش. وبغيت ندخلنا عليكم بالله العيالات الا ما خليو ليا في les commentaires وقولوا لي واش غير انا اللي عندي هذا المشكل ولا كاع العيالات عندهم هذا المشكل. كيضحكوا هما. والله الا كتنوضي توقف في الكوزينة تبقاي واقفة شحال باش طيبي جوج عشاوات. انت كتاكل كلشي، شنو اللي ما كتاكلش؟ البصله والحار. البصله والحار. وانت شنو ما كتاكليش؟ انت ناكلش المطيشه والبصله والخس والحار والخيزو. كملي. والسباكيتي و les pâtes. ما كتاكليش كلشي. تقولك les pâtes ديري لي بالحليب ولا بالطون. وهدى؟ كناكلش كرعين، سميتو حامل البرقوق، كناكلش اللوبيا. اما واحد الحولي كيف ما ذبحناه كيف ما باقي. شوف هذه. طيب قليله طيبت لي انا وايمن، ما ياكلوا لا اللحم. ماما. باش طيب اللوبيا هذيك تاكلها وهذيك ما كتاكلش. الا طيبت اللوبيا تاكل هذه اللوبيا، بعد هذه اللوبيا تاكلها وهذه لا. ولا الا طيبت طيبت العدس هذيك تاكل العدس وهذه لا. بعد كده كناكل. ضروري طيبي حاجة اخرى. قلت والله تنشارك معكم هاد المعاناة اللي كنعاني انا مع الدراري، ونشوف واش كلشي كيعاني ولا انا. انا بعدا هذا له، انا بعدا قهروني، انا بعدا عييت. ونعاود نقولها، عطيوني اتساع وعطيوني الثقة. هذا له، هذا له، هذا له، هذا له، هذا جهدي معاكم، قهرتوني والعقر. واللي بغى الولاد هذا هو حاله، باغي الولاد ملي كيبداو يكبروا الولاد همهم يبدا يكبر معاهم، بداو يتفقنوا عليكم، بداو بغينا هادي ما بغيناش هادي، ديروا لي هادي شنو؟ ديروا abonner. ديروا رميسه abonner. يلا كولوا. المهم هنايا درت لهم درت سباغيتي بالكفته، ايمن عزيزه عليه صافي. والدراري درت لهم الحليب، الشعرية بالحليب. ايوا صافي، كانت هذه هي العشيوه ديالنا. قلت والله حتى نشارك معاهم المعاناة ديالي، حيت كل نهار عندي نفس المشكل عندي كل نهار. اللي نديرو اليوم نديرو غدا، نطيب لهادو نطيب لهادو. وقلت نشوف واش كلشي في حالي ولا انا. صافي هذه هي المعاناة ديالي في الحياة، تقهرت، قهروني. المهم تيجي ايمن ونحطوا ليه العشاء، حنا راه غنتعشاو ما غنتسناوكش ايمن، الى الجوع اخويا ما غنتسناوكش. واحد راه بدا هذا ما يعقلش على ايمن، ياك زكريا؟ شعارنا لا الحياة بدون الأكل، بدون اكل، بدون مغامرات، بدون مغامرات ولا أكل، أكل، أكل. لا مغامرات لا حياة، لا حياة، لا مغامرات. من بعد نشوفوا شنو كاين. يلا bye. السلام عليكم. المهم هذا الفيديو هذا الكمالة تاع الفيديو ديال البارح. البارحة ما نعاودش لكم. عرفتوا شنو طيبت داك العشاء؟ تعشينا كيف ما تشوف الفيديو، كنت بخير، غير كليت واحد شوية صافي وتحس الدوخه شداتني والسخفه السخفه السخفه السخفه، كنقولها وشنو وقع؟ ما عرفتش مالي، شوية يطلع لي السخانه. صافي شدتني السخانه والتبوريشه، بقيت بحال هكا كنقول واش هادشي، يا رب السلامه، يا رب السلامه. طبعا نتخنق نيوفي تسدو عليا. عرفت راه ضربني البرد، ضربني البرد وقع فاش كنا في مراكش، دوك الخرجه اللي خرجنا في الليل وكان تحرك واحد البرد. الصراحة حنا ما كنسمعوش، كيقولوا لينا الدراري يلا طلعوا راه كاين البرد، وحنا كنقول لهم لا، واخا يكون البرد حنا باغيين نخرجوا، حنا بغينا نخرجوا. بقينا دايرين لهم حاله، باغي نخرجوا، باغي نخرجوا. صافي هذيك الخرجه اللي خرجنا راه مني جايين الغد ليه بعد، انا جاية متكيه في الطوموبيل ما قاداش نهز راسي. صافي قلت وقيلا العيا. صافي مني جيت للدار بخير، ولكن كيحلوا الشراجم ولا داك كنبدا نغوت، كنحس بالبرد، كنقول لهم راه فيا البرد، سدوا الشراجم، سدوا الشراجم. صافي نعست الغد لي هي البارح فين صورت معكم فيديو. المهم جيت طيبت العشاء ليهم بعدا، درت لهم حريره، درت لهم حشرة. شوف الفيديو. بقيت بخير ولكن كنحس بشوية ديال البرد البارح. صافي قلت لكم غير تعشيت هذيك العشيوه، ما فهمت والو انايا. صافي كنحس براسي ترفعت، تبوريشه تبوريشه، والسخانه السخانه السخانه. والله الا جا ايمن حطيت ليه العشاء، عرفتي ما قديتش نهضر، كيقول لي مالك، كنقول له عرفتي حط حدايا الدواء، شربت غير هاد الخنيشات هادو. صراحة زوينين هاد الخنيشات، هما اللي كينفعوني الصراحة في البرد. وصافي وجبت عليه بنعسه، ما فقت حتى لدابا. نضت الصباح درت لهم الغدا، درت لهم شوية ديال العدس. صافي كلاو بعدا، جاني العدس ولي جاني دغيا دغيا. صافي خربقت لهم العدس، كلاو وتغدينا، عاوتاني شربت الدواء ورجعت نعست. صافي حتى لدابا عاد فقت. فقت الدراري قالك والو باغيين يتعشاو، فيقوني قالك فينا الجوع. ما كان رميسه فيقتني فيا الجوع، فيا الجوع. صافي انا نوض على واحد نجيب دوك البيتزات اللي طالعين. ضحكات. نجيب دوك البيتزات، la pâte ديال البيتزا طالعه عندي، الحشوه في الدار، غادا نعمرها ليهم. من بعد اللهم هادوك ولا والو، ما نخليهمش بلا عشا، نقضي الغرض وصافي. داي بركة بركه. ناري خوت، عرفتي شد هادو وكتكمل وكتكملوا. الناس كيديروا جوج كاع، هي كتبقى تجبد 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 تجبد. شحال جاب والله تنوريهم شحال جبدت، شحال جبدات. شو هادشي كامل باغا تهز ودير بيه تمسح بيه بزاف. انا ميصه عرفتو اي حاجة شدتها تتساليها. هاك جوج بركات، هاك زيدك وحده، راه بزاف هادشي اللي تديري، واي حاجة جبناها كتكملها. صافي هادشي اللي غادي ندير لهم وغنشارك معكم العشيوه ديالنا. كنت باغا البارح نكمل الفيديو، يجي ايمن ونصور انا وياه وداك الشيء، الساعة ما كتابش. صافي غادا ندير لهم هذوك اللعيبات خفاف بعدا، كاين هذاك دغيا دغيا، ما كتشد لا وقت لا والو، حيت الرجلين اللي غادي يوقفوا والو ما كاينينش. والله ما قاده نوقف وحق الله. مالكم هدى؟ فيكم الجوع؟ اه. هادشي. هادشي لا غنجي نقولها لك. اه. يلاه كنتي غنجي نقول لك قلتيها. اختي راه نوض نصاوب ليهم دابا ياكلوا، نخربق ليهم، نسخر زكريا الحانوت يجيب لي داكشي اللي بغا، داكشي اللي بغيت. باش عارفوني راه مريضه تالفه في الهضره. نسخر زكريا غيجيب لي داكشي اللي بغيت. صافي وغادا نخربق ليهم هذوك العشيوه خفيفة ظريفه. صافي وخليكم معايا وغتشوفوا داكشي كيفاش غيدوز. واخا انا راه عرفتي راه ما قاداش نهضر، وقلت لا والو والله تنكمل لهم الفيديو ديال البارح. صافي هذا مكان، وخليكم معايا حتى تشوفوا العشيوه ديالنا خفيفة ظريفه. اش بغيتو تاكلوا؟ بيتزا، بيتزا. وحده باغا البطبوط. يلا الخوت خليكم معايا وما تزابيوش. ايوا انا زمان الا تقول ما مهلياش فيك هاك. كلها ديالك. قول بسم الله وقولي كي جاتك. فلفله. لا هذاك ديالي انا اللي درت فيها الفلفله. نادية. ها ما ديري لا جوج كبار كيطيبوا، دير كل واحد جوج. ها صح. يلا هاكا بصحتك وراحتك، ديالك كاملة هادي. جوج بيتزات كبار للواحد. ماما. ايوا عشيوه خفيفة وصافي. ما درت. ها خفيفه. المهم. الاساسيات. الاساسيات. واش الاساسيات فين كينفعوا؟ ها. اساسيات كينفعوا ولا ما كينفعوش؟ نفعوا، الله يعطيك الصحة. يلا بصحتك، انا نطيب ديما ديال ماليه فينا ماما. اما ديال الرميسه كيطيبوا. هاد ما كاين. صافي، هنايا جبت هادو، كل وحده فيها جوج، كل paquet لواحد. جبت ربعة، جوج للمسكين. مع سالت لي la pâte كانت عندي في الفريغو، سالت، صافي قضيت هادو السالين. الدراج للمناضه، صافي الحشوه وداكشي وصافي. كانت هي العشيوه ديالنا خفيفة ظريفه. المهم بنادم يسد غير الجوع وصافي. ونتمنى يعجبكم الفيديو. كان هذا هو الاخر تاع الفيديو، وما تنساوش اللي اول مرة غيتفرج في القناه، ما تنساوش تفعلوا زر الاشتراك باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش les likes، commentaire زوين، وشجعوني شجعوني. دابا راه تموتيفيت على الفيديوهات، وليت كنلوح. نتمنى عاوتاني ما نغبرش. عادي كتشدني واحد الحالة ديال صافي، ما كنبقى نصور، ما كيبقى عندك خاطر ديال حتى حاجه. وان شاء الله هاد المرة هادي ولا نحاول ما نغبرش، واخا نشارك معكم اي حاجة درتها، المهم ما نغبرش. خصني نصور فيديوهات. صراحة والله الا كنلقى راحتي ملي كنكون كنصور، كنلقى راحتي بحال ماشي زعما على الفلوس، زعما بنادم باش يتخلص ولا هادي، وانما غير تهرسي واحد الروتين. ملي كتكوني كتصوري وتمونطي في فيديو داكشي، تحسي براسك كديري شي حاجه، ماشي بحال ما تديري والو كاع، غير جالسة في الدار، غير الشقا والدراري والروينه وهادي. المهم بعدا كتلقاي شي حاجة كتهرسك بها، ومنها الا كانت شي حاجة ديال الاستفادة راه كتشاركها مع الناس، حتى هما كيستافدوا منك. هذا ما كان، وكان هذا هو الاخر تاع الفيديو. نتمنى يعجبكم، وما تنساوش عاوتاني اللي اول مرة غيتفرج، ما تنساوش تفعلوا زر الاشتراك باش يوصلكم الجديد، و les likes، commentaire زوين، و bye bye عليكم.